السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا السوس ان شاء الله غادي نخصو باش نهضروا على لا كونطابيليتي. دونك اول حاجه غادي نشوفوا اون بيتيت ديفينيسيون على لا كونطابيليتي. كذلك المرحله الثانيه غادي نشوفوا شنو هي الافاده اللي قدمتها لا كونطابيليتي او بروفي ديال لونتربريز اي سي بارتنير، يعني شنو استفادات الشركه من هاد لا كونطابيليتي هادي، وكذلك الناس اللي كيتعامل مع لونتربريز شنو استفدوا من لا كونطابيليتي. وفي اخر حاجه غادي نشوفوا لا دات اللي دخلت فيه لا كونطابيليتي لو ماروك وامتى لي زونتربريز اللي كيعتمدوا على لا تكنيك هادي. دونك اول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هي لا ديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي. La comptabilité est une technique qui permet à travers un langage conventionnel d'enregistrer tous les actes faits par un commerçant pour mesurer les conséquences de ces actes sur l'évolution de son patrimoine. Donc, la comptabilité est une technique, ماشي une science. هذه معلومة مهمة جدا. كاين بزاف اللي كيعتقد بأن la comptabilité راهي une science، mais non. لا كونطابيليتي هي غير اون تكنيك ماشي اون سيونس. ديالها انها كتتبع لي زوبيراسيون اللي كيديرهم واحد لو كوميرسون، دونك لي زاكت مثلا ديال لي زاشا ديال لي فونت، والتاثير ديالها مثلا على لو باتريمون ديال لونتربريز ديال هذا الكوميرسون. هذا هو لو رول برينسيبال ديال لا كونطابيليتي. وكذلك واحد الحاجه اللي مهمه جدا، لا كونطابيليتي راه عندها واحد الطابع ديال اللونغاج كونفونسيونيل. سواء اللونغاج كونفونسيونيل يعني بان هاد التكنيك هادي راه معتمده في المغرب ديال لا كونطابيليتي، راه هي لا ميم تكنيك او لا لو فوندمون ديالها اللي كاين في لي زوطخ بيي، ما كاين حتى شي فرق. لو بيلون اللي كيتيلابورا هنايا في الماروك لي زونتربريز في الماروك راه نفس الطريقه كيعتمدوا باش كيقادوا بيلون في لي زونتربريز اللي كاين في اوروبا مثلا، او لا في السود افريكان ولا في لازي ولا في اي بلاصه. هذا هو اللونغاج كونفونسيونيل، يعني شي حاجه اللي هي يونيفرسال، شي حاجه عالميه. انا دابا نشوفوا شنو هما لي زيتيتي دو لا كونطابيليتي، يعني هاد لا كونطابيليتي شنو هي الافاده اللي قدمتها لهاد لي بيرسون هادو. غادي نشوفوا تريتيو واحد بواحد. دونك لي زيتيتي بوغ لي شيف دونتربريز، دونك الناس اللي شافوا لونتربريز استافدوا من هاد لا كونطابيليتي اللي دخلت هاد التكنيك هادي. دونك الافاده اللي قدمت ليهم غادي نشوفوها. مثلا هنا قال لنا لا كونطابيليتي est une technique et un outil indispensable utile à tous les agents économiques, consommateurs, entreprises, État, administration et banques. Pour les chefs d'entreprise, elle aide à connaître ses résultats, orienter ses choix et ses décisions, mieux gérer, faire des projections et des prévisions dans le temps. دونك هنايا كيبان بان لي شيف ديال لونتربريز استفدوا من لا كونطابيليتي في واحد الجانب، انهم كيعرفوا بعد الريزلت ديالهم منين جات، الا حققوا واحد البينيفيس ارباح كيعرفوا لي ديتاي ديال هذاك البينيفيس منين جا، لي زوبيراسيون اللي داروا اللي خلاو بان الشركه غادي تربح. ثاني حاجه قال لك اورينتي سي شوا اي سي ديسيزيون. عن طريق لا كونطابيليتي الناس لو شيف دونتربريز يقدر ياخذ اختيارات اللي هي في محله، ملي كتوجهو كتعطيه بزاف ديال الانفورماسيون اللي يقدر يبازي عليها باش ياخذ ديسيزيون اللي هما اوبتيمال بور لونتربريز، يعني هي كتوجهو باش يتخذ القرار المناسب والقرار الصائب. ميو جيري لونتربريز كتسهلات المأمورية ديال لا جيستيون ديال لونتربريز، دونك هذا سي ان افونتاج ديال لا كونطابيليتي. كذلك فير دي بروجيكسيون اي دي بريفيزيون دون لو طون، يعني عن طريق لا كونطابيليتي يقدر لو شيف دونتربريز انه يتوقع شنو غادي يجي يعني من بعد، يقدر يبازي على معطيات اللي هي كاينه دابا ديال لا كونطابيليتي، وكيبني على توقعات اللي غتوقع في المستقبل في سلسله الانطلاق من وثائق ديال المحاسبه اللي عنده. غنشوفوا ليوتيليتي بوغ لي بوفوار بوبليك، دونك السلطات العموميه او واحد اخر اللي هي الدوله،
Donc, la comptabilité a une ifada اللي هي نشوفوها les pouvoirs publics peuvent trouver dans la comptabilité de l'entreprise. Il y a deux éléments. Les éléments de calcul des sommes qui sont dus au trésor de l'État au titre des impôts et à régler. Donc, أول حاجة رقم la comptabilité ديال l'entreprise. السلطات العمومية كيقدروا يعرفوا بأن شحال السوسيتي شحال تخلص كوم امبو، يعني شحال تخلص واحد الضريبة مثلا. ناخذ مثلا بحال سوسيتي انونيم اللي كدير واحد الجزيره ديال انو تخلص لامبو سيغ سوسيتي. دونك لامبو سيغ سوسيتي باش كتعرفوا ليطا شحال تخلص هذيك لونتربريز مثلا انطلاقا من معطيات اللي هما مبنيين على لا كونطابيليتي. ثاني حاجه outil de jugement pour les tribunaux de commerce ou d'instance au cours d'appel au cours des comptes. دوك هنايا كيقول بان لا كونطابيليتي كتساعد في الحاله اللي كيوقعوا فيها مثلا نزاعات مع الشركاء ديالها، سواء مثلا مع دي فورنيسور او لا دي كليون. دونك القانون هنايا كيرجعوا الوثائق اللي كتدلي بهم الشركه باش كتشوف اما كيدعم الموقف ديالها او لا كيكون مناقض لداكشي اللي كتدعيه الشركه. دونك هاد الوثائق ديال لا كونطابيليتي يقدروا يستعملوهم في لي تريبينو دو كوميرس، يعني المحاكم التجاريه، او لا لي كور لي تريبينو دو بروميير انستانس يعني المحاكم الابتدائيه، او كور دابيل محاكم الاستئناف، او كور دي كونت اللي هو مجلس الحساب. دونك هاد المحاكم كاملهم يقدروا يستعينوا بوثائق ديال المحاسبه في حل النزاعات ديال لونتربريز مع لي بارتنير او لا لي فيغ اللي كتعامل معاهم. On va voir maintenant l'utilité pour les partenaires de l'entreprise. الشركاء ديال l'entreprise لا كونطابيليتي مهمه بزاف ليهم ديال واحد الشركه. علاش؟ Les employés cherchent à justifier un accroissement de leurs revenus. هنا في هاد الوقت كيقول بان مثلا واحد سالاري، شي واحد مثلا موظف او لا سالاري مع واحد الشركه، انت بتحصل وثائق اللي كتعطيهم لي سوسيتي باش كيبرر يعني لا كرواسمون تطور ديال الممتلكات والعائدات ديالو. ومن بين هاد الوثائق كنلقاو بطبيعة الحال لو بيلتان دو بي. كاين حاجة واحدة أخرى les associés tendent qui découvrir l'évolution future de valeur de leur titre. دونك هنايا الناس اللي كيكونوا كيستثمروا يعني شحال أسهم واحد السوسيتي، لا كونطابيليتي يعطيهم واحد الفكرة على يعني داك لانفيستيسمون ديالهم في هذاك السوسيتي عن طريق امتلاك ديال الاسهم، واش الاستثمار ديالهم غادي بالطريق الصحيح. دونك هذا هو الافاده ديال الكونطابيليتي بالنسبه للناس اللي سومبلويي مشتغلين في واحد الشركه، وكاين الناس اللي هما كيستثمروا فيها. مثلا عطانا مثال هنايا ديال الناس اللي واخدين اكسيون او لا اسهم في واحد الشركه. دابا غادي نشوفو لي بور لي كريونسي ديال لونتربريز، الناس اللي كيديروا فلوس في الشركه. لا كونطابيليتي في هاد الحاله هاد الناس هادو كيستافدوا بور لي كريونسي ديال لونتربريز. il permet de اول حاجه faire le point sur la situation exacte de l'entreprise et sa capacité de les rembourser. دونك لا كونطابيليتي كتفيد هاد الناس اللي كيسالوا فلوس الشركه كيعرفوا بعدا الحاله الماليه ديال السوسيتي هذه واش عندها مصادر ديال الاموال باش انها تقدر داك الكريدي اللي كيتسالوها، ماشي تكون واحد لا موفيز جيستيون ديال لونتربريز واحد النهار تقدر دير فايت. دونك الناس اللي كريونسي غادي يضيعوا في هذيك الكريونس اللي كيسالوها. هادشي علاش لا كونطابيليتي مفيده للناس الكاينين ديال الشركه. Pour les banquiers, elle permet de déterminer le niveau du crédit. أو ثاني حاجة بالنسبة للأبناك، لا كونطابيليتي راه هي اللي كتحدد شحال القيمة ديال القروض اللي تقدر تمنحها لواحد الشركة مثلا اللي جات لابنك باش تاخد ان كريدي. دونك فهاد لوكا السوسيتي ملي كتمشي أو لونتربريز كتمشي للبنكة باش كتاخد ان كريدي باش تمول واحد المشروع ديالها، كتدي معاها دي بابي اللي هما كونطابل، مثلا لو بيلون
وعن طريق هذوك لي بابي كونطابل كتبازي عليهم لا بنك، كدرسهم هذيك البنكه، وانطلاقا من هذوك لي بابي كونطابل لو ريسبونسابل او لي ديريكتور ديال لي بنك يقدروا شحال يقدروا يعطيوكم كريدي لهاد لونتربريز. فمثلا ما يمكنش لونتربريز يكون في الكابيتال ديالها 10,000 درهم وتجي لا بنك باش تاخذ واحد الكريدي ديال 100,000 ديال الدرهم، ما يمكنش. دونك كيجي مع دي بابي جوستيفيكاتيف ديال لا كونطابيليتي، وعن طريق هذوك لي بابي جوستيفيكاتيف عليهم كتبازي لا بنك باش تسمح لهم كتشوف لو بلافون ديال لي كريدي اللي تقدر تسمح لهم لهاد السوسيتي. دابا غادي نشوفو لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل اللي كنرمزو ليه لا بريفمون CGNC. Le code général de la normalisation comptable est le premier plan comptable marocain qui a été élaboré par la Commission de la normalisation comptable qui a achevé ses travaux en décembre 1986. Ce plan est appliqué aux entreprises publiques depuis décembre 1989. La loi numéro 9/89 relative aux obligations comptables des commerçants aux lois comptables a rendu son application obligatoire pour l'ensemble des commerçants à partir du mois de janvier 1994. L'article 1er de la loi comptable stipule que toute personne physique ou morale ayant la qualité de commerçant au sens du code de commerce est tenue de tenir une comptabilité dans les formes prescrites par la présente loi et les indications figurant au tableau annexe. Le code général de la normalisation comptable أو ما يسمى بالقانون العام لوضع معايير المحاسبة امتدى في المغرب. هنا قالوا لنا بأنه أول مرة دخل كان في 1986 كان إصدار ديال هذا القانون العام هذا، ولكن التطبيق ديالو كان بقى 1989 كمرحلة أولية. كاين فقط مفروض لا كونطابيليتي على لي زونتربريز بيبليك يعني الشركات العمومية. Alors, les autres types d'entreprises privées يعني بقاو هما 1994 هادو اللي مفروض عليهم انهم يستعملوا لا تكنيك ديال لا كونطابيليتي. دونك هنا كاين 3 ايتاب. اول حاجه الاصدار ديال القانون العام ديال المحاسبه كما قلنا 1989. الدخول ديالو في حيز التنفيذ كان في 1989 اول مرحله على لي زونتربريز بيبليك يعني على لي زونتربريز الشركات العموميه ديال الدوله بطبيعه الحال. الوغ كو لي زونتربريز بريفي ديال بريفي 1994 عاد ولات مفروضه لا كونطابيليتي على كل شركه كيف ما كان نوعها سواء كانت بيبليك او لا كانت بريفي. دونك هذا هو ملخص شامل ديال هاد لا بارتي ديال لو كود جينيرال دو لا نورماليزاسيون كونطابل. وهكذا غادي نكونوا سالينا لا كونطابيليتي. دونك اهم حاجه شفنا في هاد لا بارتي هادي اللي خصنا نتذكروها كاين لا كونطابيليتي ان انسترومون دو كونترول اي دو جيستيون دي زونتربريز. كذلك il est indispensable au chef d'entreprise كنا هضرنا عليها l'utilité ديال la comptabilité au chef d'entreprise à ses partenaires et aux tiers qui travaillent avec elle pour évaluer sa gestion. شفنا كذلك شنو الدور ديالها بالنسبه للشيف دي زونتربريز. Il trouvera un instrument financier, un instrument de décision, un instrument de gestion et un instrument de prévision. شي كنا هضرنا عليهم ديتاي. كذلك هضرنا على لي بوفوار بيبليك اللي مثلا على حساب الضرائب او لا في لوكا ديال لي ليتيج اللي كيوقعوا ما بين لي لونتربريز اي سي بارتنير. كذلك شفنا الدور ديال كونطابيليتي اللي كتلعبوا في الصالح ديال الشركاء ديال لونتربريز يعني بحال لي سالاري مثلا اللي كياخذوا لي بابي جوستيفيكاتيف ديال لوغمونطاسيون ديال لور باتريمون. و لوطخ كوتي كنشوفوا بان لي زاكسيونير اللي مستثمرين في هاد الشركه دي كيبغيو يشوفوا الاستثمار ديالهم واش غادي في الطريق الصحيح ولا لا. حاجه وحده اخرى شفنا ديال الكريدي ديال لونتربريز بالنسبه لي كريونسي الناس اللي كيسالوا فلوس لونتربريز
دونك كنا شفنا بان لا كونتابيليتي كتعطيهم واحد الفكره على القدره ديال هاد السوسيتي هادي باش تفيرسي ليهم لي كريونس ديالهم. وكذلك لي بنك تقدر تعرف عن طريق لا كونتابيليتي لو مونطون، يعني المقدار اولا ديال الكريدي اللي تقدر تمنحو لهاد لي زونتربريز. و في لا كونكلوزيون كما قلنا لا كونتابيليتي اي اوبليغاتوار بور تو لي زونتربريز، امتى قلنا ولات اوبليغاتوار دي 1994. راه لا كونتابيليتي ولات اجباريه على اي بيرسون فيزيك او مورال اللي كيمتلك الصفات دان كوميرسون. وهكذا غادي نكون وصلنا لا فان ديال لا سيونس اللي درنا فيها شويه لا كونتابيليتي و لي زوتيليتي دو لا كونتابيليتي بور لي لونتربريز سي بارتنير. والحصه المجايه ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على لو بيلون اللي هو واحد الوثيقه مهمه في لونتربريز. دونك السلام عليكم.